مرحبا بكم معايا في فيديو جديد. اليوم ان شاء الله غادي نحضروا شوربه ديال الدجاج بالخضر. دونك من الشوربات اللي انا كنفضلهم في هذا البرد. ان شاء الله غادي نحتاجو في المقادير. دونك بالنسبه للخضر غادي نحتاجو الجزر مقطع طريفات صغار، ايضا غادي نحتاجو الكرفس ايضا مقطع طريفات صغار، بصلة متوسطة مقطعة، بطاطا ايضا مقطعة طريفات صغار. ثم غادي نحتاجو الدجاج. دونك صدر ديال الدجاج قطعته طريفات صغار حتى هو. غادي نحتاج ايضا القزبر ومعدنوس، تقريبا 2 معالق، وزيت الزيتون. بالنسبه للتوابل هنايا كتشوفوا عندي ورقه سيدنا موسى، ورقه الغار، هنايا سكنجبير فري، زنجبيل طري محكوك، عندنا ايضا الثوم، تقريبا 3 ديال الفصوص ديال الثوم محكوكين، عندنا ايضا زعفران الحر، هو في الحقيقه كينفع بزاف ضد البرد. هذا الزعفران الحر انا جبته معايا من المغرب، دونك كنشكر بزاف اختي هي اللي دبرت لي عليه، اختي اللي في المغرب. غنحتاجو ايضا الملح، الابزار، الكركم. دونك فوالا ان شاء الله غادي ندوزو من بعد باش نحضروا ان شاء الله الشوربه ديالنا. غادي نحتاجو الطنجره، طبعا غادي نديرو فيها زيت الزيتون، دونك تقريبا معلقه او 2 ديال زيت الزيتون. دونك غادي نضيفو لها ايضا شويه ديال الماء كما العاده، ومن بعد ان شاء الله غادي نضيفو البصل. اذا كنتوا جداد على القناه اشتركوا معايا وما تنسوش تضغطوا على الجرس ايضا باش يوصلكم ان شاء الله كل جديد، وان شاء الله يا ربي يعجبكم المحتوى. والناس اللي ديجا مشاركين معايا كنشكركم بزاف على المتابعه وايضا على التشجيعات ديالكم، كنشكركم بزاف بزاف. دونك فاش ضفنا البصله غادي نضيفوا ليها الثومه، وغادي نحركوهم تقريبا، نخليهم يتشحروا 1 دقيقه تقريبا كما العاده. دونك هنايا كنستمروا في التحريك وكنخليو البصله ديالنا مع الثومه تشحر. من بعد كنضيفوا ليها الدجاج، الصدر ديال الدجاج اللي كنا قطعنا، كنشحروا شي شويه، وكنضيفوا ليه دابا السكنجبير، الزنجبيل، ورقه سيدنا موسى، الزعفران الحر، الملحه، الابزار والكركم. حق السكنجبير مع الزعفران الحر والثومه هما فريمون مضادات حيويه، ف ان شاء الله الواحد يعتمد عليهم بزاف هذا البرد. دونك كنضيفوا قزبر معدنوس، كنضيفوا فقط نصف الكميه، والنصف الاخر كنخليوه حتى الاخر ديال فاش تكون طابت لا سوب ونضيفوه ليها. دونك دائما مع التحريك. من بعد غادي نضيفوا الخضر اللي بقات لينا. دونك هنايا السيلغي، الكرفس، البطاطا والجزر. الا ما بغيتوش ديروا البطاطا ماشي مشكل، انا درتها لان كتعوض النشويات. دونك غادي نحركوا الخضره كامله وغادي نخلوها تشحر غير شي شويه، وان شاء الله من بعد غادي نضيفوا ليها المرق باش طيب. دونك كما كتشوفوا هنايا تشحرت تقريبا، وغادي نضيفوا ليها الماء اللي غادي يكفيها، يعني حتى نشوفوا الخضره تقريبا تغطات، وكنخليوها 20 مينوت 20 دقيقه لان الخضره ما كتبغيش تطيب بزاف. وصافي فاش كطيب كما كتشوفوا هنايا غادي نضيفوا لها داك النصف الاخر ديال القزبر ومعدنوس اللي ما ضفناش في الاول. دونك كنضيفوه ليها كيف ما كتشوفوا هنايا السوب ديالنا فيها الخضره وفيها الدجاج
فريمون طلعت بنينه وصحيه ايضا. دونك بالصحه والراحه. غادي نخليكم مع صور ديال لو شونجمون كليماتيك يعني تغيير الجو في الاونه الاخيره، واحد الاسبوع تقريبا. سبحان الله، يعني شفنا تغيير جذري، يعني من لا طومبيت دو نيج يعني الربيع. دونك غنخليكم مع هاد الصور هادي. فرجة ممتعة. شكرا بزاف على المتابعة، و ما تنسوش تعملوا لي لايك الى عجبكم الفيديو، وان شاء الله الى الملتقى. السلام عليكم.